اول سؤال بيتسأل لي من البيزنس اونر او الشخص اللي عايز يشغل اعلانات: هي بتبتدي من كام؟ مفيش حاجة اسمها هي بتبتدي من كام. لو هنتكلم على المينيمم اللي احنا نقدر نشغل بيه اعلان على اي بلاتفورم فهي $1، يعني ايكوال 51 جنيه مصري. بس هل ال 51 جنيه على الاوبجكتيف اللي انت هتحطه هيجيب لك نتيجة ولا لا؟ فايت ديبند على حاجات كتير قوي. فانا اجابتي بتكون كالاتي: حضرتك قدامك حاجة من الاتنين، يا اما تقولي البادجت اللي انت حاططها للماركتنج وللاعلانات كام، وانا اقول لك دي ديبند على الجولز اللي انت هتقولي ان انت عايز تحققها والاوبجكتيفز اللي انت حاططها ممكن تعمل لنا ايه. وممكن كمان حضرتك تقولي بادجت اعلى بكتير قوي من اللي احنا عايزينها، فهقول لك لا، احنا مش هناخد البادجت كلها، احنا هناخد جزء منها والباقي يا اما تعمل بيه حاجات تانية في الماركتنج غير السبونسرد اد، يا اما تخليه لنكست مانثs. طيب الطريقة التانية اللي احنا ممكن نحسب بيها احنا هندفع اعلانات بكام هي ايه؟ هي ان الكلاينت يقول لي والله انا عايزة احقق اوبجكتيف واحد اتنين تلاتة، انا عايز يدخل لي في الشهر مثلا 100 ليدز، عايز الفولورز بتوعي يزيدوا برقم معين، عايز عدد رسائل معينة. فوقتها اقول له والله احنا عشان نحقق الاوبجكتيف ده احنا محتاجين ندفع الرقم ده. مفيش حاجة في الاعلانات اسمها الباكجز بتبتدي بكام، في حاجة اسمها انا بقول للبلاتفورم انا عندي الاوبجكتيف ده والبادجت ده، انت هتديني estimated results عامله ازاي. يعني انا لو اخترت مثلا الاوبجكتيف رسائل من خلال التفاعل وقلت له انا هدفع 100 جنيه في اليوم، تقريبا هتجيب لي كام رساله؟ هو هيقول لي انا ممكن اجيب لك من 10 ل 12 رساله، لان طبعا بتختلف على حاجات كتير قوي، زي مثلا التارجت اودينس اللي احنا حاطينه، الكرييتيف اللي هنشتغل عليه، يعني الفيديو او الصوره اللي احنا هنشغل عليها الاعلان، البليسمنت اللي الاعلان هيظهر فيه. فما فيش حاجه في الميديا باينج اسمها الاعلان بيبدا من كام.